بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعثوا لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل حسبتم من كتاب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم بينهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون لهم الملك علينا ونحن حق بالملك منه ولم يعطوا سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليهم وزاره بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم بينهم إن آيات ملكه أن يأتيكم الطاغوت في سكينة من ربكم أو بقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله والملائكة إن في ذلك الآيات لكم إن كنتم مؤمنين فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من الطعام غير بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جازوه الذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملكوا الله كم من فئة قليلة غلبت فيه كثيرا بإذن الله والله مع الصابرين فلما وزعوا الجلاد وجنوده قالوا ربنا اغفر لنا علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقاتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلم من يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفساد الأرض ولكن الله ذو فضل العالمين تلك آيات الله نتلوها عليكم بالحق وإنك لمن المرسلين بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسول فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلها ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات ويهده بروح القدس ولو شاء الله ما اقتلوا الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم بالبينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتلوا ولكن الله يفعل ما يريد